السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعملو مجدرة برغل. باش نبداو نحطو شوية زيت نباتي. هذه الأكلة عندها أصول شامية وأنا أول مرة نطيبها. تو نزيدو البصل. إذا تحبوا تعرفوها بنينة ولا اقعدوا لآخر الفيديو. وعطيت لبنتي عمرها 13 شهر تذوق معايا. كي البصل متاعنا يبدأ يتبدل لونه ونضيفوا الملح والكمون. إي oui، كيما سمعتوا هي منظرها بديت تجوع. نزيدو العدس متاعنا، كوب عدس منقع في الماء، خليوه درج، وبعد نزيدو البرغل زاد منقع في الماء. نحركو الخليط متاعنا ونزيدو له كوب ماء فقط ونسكرو عليه لمدة 10 دقائق. في هذا الوقت نجمو نمشيو نحضرو سلطة خضراء. أنا لنا شتيت سلطة تونسية، donc فوحتها بالنعناع، زيت زيتونة، ملح وعصرة قارص. بعد ما وفاو ال10 دقايق تلقاوها طابت. نمشيو لل présentation. حطيت المجدرة بهالشكل، زينتها بسلطة بهالطريقة، فوقها البصل المقلي، et voilà، حضرت معنا أكلة اليوم. تو مش نذوقوها. بصراحة جيت أبن من اللي توقعتها. توا أيوتا أيوتا فرحت برشا بالمجدرة. إن شاء الله تكون عجبتكم دبارة اليوم و à bientôt.